السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا كما تفهمنا باش نشوفوا لو كورب نتاع الاي دي تي والاي ار دي تي، التونسيون نتاع الريزيستور، والاي بوبين دونك التونسيون نتاع البوبين في الريكتور دو كورون. اوكي باهي، دونك هذه ليكسبرسيون نتاع الاي دي تي اللي خرجناها المرة اللي فاتت في السوليسيون نتاع ليكواسيون ديفيرونسيال. واضح؟ باهي، باش نرسموا الكورب نتاع الاي دي تي كالعادة أول حاجة باش نشوفوا الاي دي تي دونك ا تي ايكال زيرو. دونك باش نشوفوا الاي دي تي ا تي ايكال زيرو ايكال شنو؟ وبعد كده باش نشوفوا الاي دي تي lorsque t tend vers l'infini. اوكي دونك lorsque t tend vers l'infini اي دي تي وين باش تمشي؟ باهي نبدا بالاي دي تي ات ايكال زيرو. دونك هنا كانت الحكايه سهله على الاخر كالعاده باش نعمل هكا اي زيرو اكسبونونسيال موان تي سير تو، دونك نعوض التي بالزيرو. دونك هنا كانت باش تجينا اكسبونونسيال زيرو. اكسبونونسيال زيرو هي 1، دونك على الاول عندنا اي زيرو. واضح؟ باهي بالنسبه للاي دي تي lorsque t tend vers l'infini، باهي خلينا نشبحوا احنا الحكايه هذه وين ماشيه. دونك احنا نحبوا نشوفوا ليكسبونونسيال موان تي سيرتو وين ماشيه لورسكي تي تون فير لانفيني. اوكي باهي دونك عندنا تي ماشيه بليس لانفيني هكا ولا؟ باهي موان تي كيف دونك ماشيه لموان لانفيني. اذا كان اكس مع الطو، دونك اذا كان اكس مع الطو هنا كيف باش تقعد ماشيه لموان لانفيني. واضح؟ باهي كي ندخلوا الاكسبونونسيال تو، دونك اكسبونونسيال موان تي سيرتو تون فير زيرو. اوكي على خاطر ليكسبونونسيال في الموان لانفيني دونك تمشي للزيرو. دونك ليكسبونونسيال موان تي سيرتو تون فير زيرو لورسكي تي تون فير لانفيني. واضح؟ باهي دونك اللي باش تكون عندنا اي زيرو فوا زيرو، دونك اللي ايكال زيرو امبير. دونك لانتونسيتي في تي ايكال زيرو دونك باش تكون ايكال ا اي زيرو اللي هي بالضبط اي سير غران ار بليس بي تي تي، ولورسكي تي تون فير لانفيني دونك لانتونسيتي باش تمشي للزيرو. واضح؟ باهي دونك نرسمو تو الريبير ونرسمو الكورب نتاع الاي دي تي. دونك هذا الريبير نتاعنا. واضح؟ باهي نكيتي نعملو الطون اون سكوند، نعملو نكيتي لانتونسيتي اون امبير، ديما ما ننساهمش الحكايات هذوما. باهي خلينا نعملو اي زيرو. دونك نكيتي عندنا باغ اكزومبل نعمل نكيتي هذه هي لانتونسيتي ماكسيمال اي زيرو اللي هي ايكال ا اي سير غران ار بليس بي تي تي. واضح؟ باهي الكورب نتاع الاي دي تي دونك باش تكون كيما هكا. دونك على الاول باش تخرج من الاي زيرو باش تمشي وتهبط حتى توصل للزيرو. واضح؟ دونك باش تكون كيما هكا الكورب. دونك هذه الكورب نتاع الاي دي تي. واضح؟ نتعداو تو للكورب نتاع الاي ار، دونك طونسيون نتاع الريزيستور. دونك ليكسبرسيون نتاع الطونسيون نتاع الريزيستور سهله على الاخر. عندنا اي ار دي تي اللي ايكال دونك ار فوا اي دي تي، دونك ايكال ار فوا اي زيرو اكسبونونسيال موان تي سير تو. واضح؟ باهي كالعاده هني كيتي دونك باش نشوفو الطونسيون تاع الريزيستور في تي ايكال زيرو، دونك نشوفو الاي ار ا تي ايكال زيرو ايكال شنو؟ باش نشوفو الاي ار لورسكي تي طون فير لانفيني وين ماشي. واضح؟ في تي ايكال زيرو دونك هني كيتي كالعاده باش نعوض التي بالزيرو، دونك باش تكون ايكال ار فوا اي زيرو. اوكي اكسبونونسيال موان تي سير تو، دونك نعوض التي بالزيرو دونك باش تعطينا 1. واضح؟ دونك هذه طونسيون في تي ايكال زيرو. باهي لورسكي تي تون فير لانفيني تو، باهي كالعاده عندنا الحكايه هذه لورسكي تي دونك لورسكي تي تون فير لانفيني، الحكايه هذه ليكسبونونسيال موان تي سير تو باش تمشي للزيرو. دونك هذه كلها باش تمشي للزيرو. دونك نكيت الاي ار لورسكي تي تون فير لانفيني دونك باش تمشي للزيرو فولت. واضح؟ باهي تو خلينا نرسمو الريبير ونرسمو الكوربه نتاع الاي ار، دونك اللي هي باش تكون بالضبط كيما الكورب نتاع الاي دي تي. اوكي خاطر اذا كان تشوفوا نكيتي الاي ار والاي دي تي سون بروبورسيونيل، دونك الاي ار ايكال كونستانت اللي هي الار فور الاكسبرسيون تاع الاي دي تي. دونك هكا علاش نقولوا بروبورسيونيل؟ بروبورسيونيل معناها عندهم نفس الفارياسيون. اوكي باهي نرسموا الريبير نتاعنا. دونك نكيتي عندنا الطون كالعاده اون سكوند، نكيتي عندنا الاي ار اون فولت، نرسموا الاي ار ماكس دونك طونسيون ماكسيمال نتاع ريزيستور، دونك هذه اي ار ماكس دونك اللي هي باش تكون ايكال ار فوا اي زيرو. اوكي باهي الكورب نتاع الاي ار دونك قلنا باش تكون بالضبط كيما الكورب نتاع الاي دي تي، باش تخرج من اي ار ماكس تمشي تهبط حتى توصل للزيرو. واضح؟ دونك الكورب باش تكون كيما هكا. دونك هذه الكورب نتاع الاي ار. اوكي باهي تو نتعداو للكورب نتاع التونسيون تاع البوبين. اول حاجه خلينا نخرجوا ليكسبرسيون تاع التونسيون تاع البوبين. دونك حناش عندنا اي بوبين اللي ايكال ال ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي بليس بي تي تير فوا اي.
باهي احنا عندنا؟ احنا عندنا الاي دي تي اللي ايكال دونك اي 0 اكسبوننسيال موان تي سير تو، هيك ولا؟ دونك ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي اللي ايكال اي 0. باهي نعمل الديريفي نتاع الحكايه هذه ونهبطها لوطا، دونك اللي هي موان 1 سير تو اكسبوننسيال موان تي سير تو، واضح؟ باهي احنا عندنا تو اللي ايكال دونك ال سير جران ار بلس بيتي تير، دونك الديريفي هذه باش تولي كيما هكا اي 0. باهي عندنا المون هذه نخرجها لبرا، الان سير تو باش تولي جران ار بلس بيتي تير كلها سير ال اكسبوننسيال موان تي سير تو، واضح؟ دونك تو عندنا الاي دي تي وعندنا الديريفي دي اي سير ديريفي دي تي. باهي تو باش نرجعوا للطونسيون تاع البوبين، دونك باش نعوض الديريفي دي اي سير ديريفي دي تي بالحكايه هذه، باش نعوض الاي دي تي بالحكايه هذه، واضح؟ دونك الاي بوبين كي نرجعوا للطونسيون تاع البوبين، دونك اي بوبين اللي ايكال ال، دونك نعوض الديريفي دي اي سير ديريفي دي تي بالحكايه هذه اللي هي موا اي 0 و جران ار بلس بيتي تير كلها سير ال و اكسبوننسيال موان تي سير تو بلس بيتي تير و اي 0 اكسبوننسيال موان تي سير تو، واضح؟ دونك اللي ايكال نعمل سامبليفيكاسيون هيكاتي بالال هذه والال هذه، دونك تولي موا اي 0 و ار اكسبوننسيال موان تي سير تو موا اي 0 و بيتي تير اكسبوننسيال موان تي سير تو بلس بيتي تير اي 0 اكسبوننسيال موان تي سير تو. دونك نكتي كيف عندنا سامبليفيكاسيون باش نحو الحكايه هذه ونحو الحكايه هذه، دونك في الاخر باش يقعد لنا كيما هكا، دونك الطونسيون تاع البوبين باش تطلع كيما هكا اي بوبين اللي ايكال موا اي 0 و ار اكسبوننسيال موان تي سير تو، واضح؟ باهي تو نجمو نرسمو الكورب نتاع التونسيون نتاع البوبين، مي قبل ما نرسمو الكورب خلينا نشوفو الاي بوبين في التي ايكال 0، دونك التونسيون نتاع البوبين في التي ايكال 0 والتونسيون نتاع البوبين لورسك تي تون فير لانفيني، اوكي؟ باهي في الزيرو كالعاده، دونك نعوض تي بالزيرو باش تطلع لنا كيما هكا، دونك موا اي 0 فوا جران ار، اوكي؟ دونك هذه التونسيون نتاع البوبين في الزيرو في الريبتير دو كورون. باهي لورسك تي تون فير لانفيني عندنا الحكايه هذه كيف باش تمشي للزيرو، دونك هذه كلها باش تمشي للزيرو، دونك علاش هاني عندنا 0 فولت، واضح؟ باهي تو نهبطوا لوطا ونرسموا الريبير ونرسموا الكورب نتاع التونسيون نتاع البوبين. دونك اول حاجه باش نرسم الريبير، دونك هني كالعاده عندنا الطون اون سكوند، هني عندنا الاي بوبين اون فولت. باهي رسمت الريبير كيما هكا على خاطر التونسيون تاع البوبين ديما باش تكون نيجاتيف، واضح؟ دونك ديما باش تكون في البارتي هذيا، اوكي؟ دونك اللي تحت لاكس دو طون، اوكي؟ باهي دونك نرسمو الاي بوبين في تي ايكال 0، دونك في تي ايكال 0 الاي بوبين باش تكون ايكال ا موا اي 0 فوا ار، اوكي؟ دونك في تي ايكال 0 التونسيون تاع البوبين باش تكون ايكال موا اي 0 فوا ار، دونك الكورب نتاع التونسيون تاع البوبين باش تكون كيما هكا، باش تخرج من موا اي 0 فوا ار نيكيتي باش تمشي تطلع، دونك لو توصل للزيرو، اوكي؟ دونك هذه هي الكورب نتاع التونسيون تاع البوبين. باهي دونك هذوما لي كورب نتاع الانتنسيتي والتونسيون تاع الريزيستور والتونسيون تاع البوبين في الريبتير دو كورون. ان شاء الله يكون كل شيء واضح. اذا كان عندكم اي كيستيون ولا حكايات نجم تخلوها في كومنتير ونكمل ان شاء الله في فيديو اخر.